دائما كنت بحس بفراغ، دائما بحس انه ناقصني شيء، دائما بحس انه طيب ليش الله ما كمل ايدي؟ ليش انا خلقت هيك؟ مرحبا، انا اسمي حميد، انا عمري 28 سنة، انا من سوريا. حقيقة لما انت بتولد وبتشوف حالك انه انت مميز عن الكل، انه كلهم مثلا عندهم ايدتين، انت عندك ايد واحد، بتحس انه في شيء انت ناقصك، بتحس انه كان لازم يكون عندك ايدتين. طيب بتقول دائما عندك كلمة ليش هيك؟ وكنت بلوم الله انه ليش انت هيك خلقتني؟ لو انت بتحبني انه ما كنت خلقتني هيك وخلقتني بايد وحدة. انا يعني بالبداية لما كنت طفل كنت احس كثير بهيدا الفراغ، انه ليش انا هيك. لكن بنفس الوقت كنت بقول انه الله موجود، وبس انه ليش؟ طيب ليش هيك؟ طيب انا شو كان ذنبي؟ هل هو ذنبي او ذنب ابائي اجدادي؟ شو هي الخطيه؟ بطفولتي كثير كنت عم بعاني انه ليش هيك. درست مكة المال دراستي، اشتغلت فترة معينة بمعامل، لكن بعد فترة من الزمان بنعرف انه صار في حرب بسوريا، ونحن هربنا من الموت، هربنا من الموت الجسد، لكن الله خلصنا من الموت الأبدي. أنا بعد ما جيت على لبنان، أنا كان وحدة من هواياتي إنه أغني، وبعدين تعرفت على أخوة هن المؤمنين في المسيح، فأنا تعرفت عليهم وكان في احتفال، هن دعوني على الاحتفال، وأنا رحت على هالاحتفال وشاركت معهم الاحتفال كونا أنا بغني. لكن بعدين بلشوا يدعوني انه تعال عنا على المجموعة اسمع شيء اللي نحن عم نشارك فيه. فكنت اسمع ايات اول مرة بسمعهم، قالن المسيح مثلا آية اللي بيقول من آمن بي فلو مات فسيحيا. فأنا كنت بفكر بهالآيات، آية اللي بيقول أنا هو الطريق والحق والحياة، لا أحد يأتي للآب إلا بي. ففي كتير آيات لما كنت بسمعهم ومن الواعظ وهو عم يحكي عن المسيح، كنت أشعر بشيء غريب، أعرف إنه في شيء أنا مش عارفانه من قبل، مش مكتشفه من قبل. بعد فترة صار في عنا وفاة شاب هون بلبنان، وما كان فينا ننزله على سوريا. وبعد انه صار هيدا الوفاة، فتدخل الإخوة وقالوا نحن بندبر له مدفن هون، ودفناه هون. ورح أختصر الموضوع، بعد بفترة إجا جروب وزارونا الجروب، وهيدا الجروب إجوا يحكونا عن المسيح. فوقته بوقتها سألوني إذا أنا سلمت قلبي للمسيح، إنه المسيح بيدخل حياتنا وبيغيرنا وهيك. المهم بعد النقاش الطويل طلبنا منهم انه زيارة تانية نرجع نقعد مع بعض. وبزيارة تانية لما رح نحضر مع بعض، بيوميتها انا عندي رجلي اليمين كان معضلة وما بقدر بمشي على رجلي. فلما شافوني هيك قالوا لي انه شو بو رجلك؟ قلت لهم انه رجلي معضلة، لكن انتم هلا بتصلوا لي بشفى. قالوا لي اذا انت بتآمن رح تشفى. طبعا انا بآمن. حقيقة بعد ما قعدنا وحكونا عن المسيح وكيف المسيح هو اللي بيعطي حياة، هو مصدر الحياة، قعدوا ليصلوا لنا. فنحن قعدنا 4-5 أشخاص ليصلوا لنا، وقبل ما يصلوا حسيت صوت عم بيقول لي افتح قلبك. وأنا بنفس الدقيقة فتحت قلبي وكنت عم صلي. وأنا عم صلي وهن عم بيصلوا من أجلي، حسيت إنه شيء مثل يعني شيء ما بعرف كيف يعني كيف أشرح، شعور لا يوصف. حسيت انه في شيء عم بيدخل جواتي، حسيت كأنه روحي عم بتجدد، وصرت ابكي. حسيت انه انا عم بيصير معي شيء جديد ومش عارفان. حسيت كأنه لدعة كهرباء وصرت برجف. بعدها صرت ابكي وصرت اقول يا رب انا امنت بانك انت اله حي، انت هو الامس واليوم الى الابد. فانا بهيدا اللحظة عرفت انه صار في شيء غريب، لكن ما كان هيدا نهاية اختبار.
من بعدها دخلت بصراع إنه كيف أنا بلحظة مجرد ما فتحت قلبي للمسيح صار معي هيدا الأمر. فحقيقة دخلت بصراع من شهر الرابع ب 2013 لشهر السابع. وبشهر السابع يوم من الأيام أنا كنت عم بشتغل. أنا بشتغل على ما كنت درزي خياط أشتغل. أنا بالشغل وعم بحكي بيني وبين نفسي يا رب إنه أنا ضايع، وأنا لأنه كنت عم بحاول إنه أتحمم أقول بلكي الله بيحكيني شي حلم، لكن ما كنت بشوف حلم. فصرت أقول يا رب إنه أنت معقولة تتركني ضايع؟ أنا ضايع وبدي إياك أنت بحياتي. أنا ما بيهمني الديانة، بيهمني أنت تكون بحياتي. حقيقة من هيدا اللحظة كان آخر مرة اللي كنت عم شك فيه، ومن هيدا اللحظة تغير كل حياتي وحسيت بسلام لا يوصف. الرب عوضني عن السنين اللي كنت عم بتحسر وأقول ليش وليش، وأنا هلأ عم بعيش حياة فيه فرح، حياة فيه سلام. الناس لما بشوفوني بيقولوا لي يا حرام ما عنده إيد، وأنا بقول للناس يا حرام ما عندك مسيح، ما في مسيح بحياتك. في كتير ناس عندهم إيدتين بجسد كاملين، لكن ما عندهم هيدا الفرح، ما عندهم هيدا السلام الحقيقي. سر سلامي المسيح. حقيقة هلأ بعد ما مسيح صار جواتي أنا حسيت كل العالم لإلي، حسيت بالكمال، لكن ليس كامل إلا الله، لكن كمال لأنه أنا عايش علاقة حقيقية مع الله وهو بحياتي، فما عم بشعر بهيدا النقص. فالنقص اللي كنت عم بشعر فيه هلأ ما عم بشعر فيه. الرغم عندي نقص لكن عندي رجاء في المسيح. يعني كل شيء بحس انه لا، رب رح يتمم، رب رح يعني مثلا قبل كنت بهتم بقول مثلا انا الشاب رح يوصل للسن انه لازم يصير علاقة مع فتاة ولازم يختار شريكة حياة. كنت بقول انه مين اللي رح يتطلع علي وانه انا ناقصني شيء. حلم كل فتاة ياخد رجل كامل، شريك حياة كامل. لكن هلأ لأنه أنا في عندي هيدا السر السلام، أقول يا رب أنا واثق أنه أنت حتدبر كل شيء. أنت حتبعت لي فتاة هي تشوف قلبي وحتشوفني كامل، لأنه أنا أكيد يا رب، لأنه أنا مؤمن أنت حتبعت لي إنسانة مؤمنة مثلي. فأمور اللي أنا قبل كنت بفكر فيها هلأ ما بفكر فيها، بنظرة جديدة بطلع عليها، ما بضل بطلع عليها بنظرة اللي كنت بطلع عليها سابقاً. حقيقة هيدا هو الحقيقة اللي الشيء عم بقول. هل أنا عم بحكي أو أنا عم بعلن إيماني؟ حقيقة هيدا سؤال رائع. أنا بالنفس يعني أنا ما بقدر ما أحكي. يعني وين ما بروح بيشوفوا السلام اللي جواتي دغري بيسألوني، يعني إن كان هن المؤمنين أو غير مؤمنين بيشوفوا فيني شيء مميز. وهيدا الشيء المميز اللي فيني هيدا مش أنا، حقيقة هيدا روح الرب اللي صار جواتي، هيدا المسيح اللي غيرني. لأنه أنا مثل ما بقول الآية مع المسيح صلبت، لا أحيا أنا بل المسيح يحيا فيا. هي آية من الإنجيل. فحقيقة أنا ما بقدر أسكت. أنا أول ما آمنت في كتير ناس غلطوا علي، في كتير ناس شتموني، في كتير ناس اضطهدوني، لكن أنا بصلي من أجلهم، أنا مش زعلان. أنا اسمي حميد، أنا بعيش حياة حرية حقيقية.